السلام عليكم البنات، حنديرو بريوش بذوق التشينا والشوكولا comme ça تلقاوه في رمضان. لحين ربي خبوا هذه الوصفة في عينيكم. عندي كاس ونص تاع الحليب يكون ملدد ومبشور تاع البرتقال، يجي منسم، يجي ما شاء الله. alors عندي نص كاس سكر بنفس الكاس اللي كيلت به كاس ونص حليب، نص كاس. نضيف له ملعقة كبيرة تاع المزهر، بسم الله. voilà، بياض حبه بيض والصفار ندهنو به، voilà، بياض برك. نخلطو بال fouet، نديرو ملعقة كبيرة تاع خميره تاع الخبز، ملعقة كبيرة خميره تاع الخبز. بسم الله، نخلط شوية تفاح، نزيد نص كاس تاع الزيت، بسم الله. خلط في هذه الاثناء نضيف الفرينة، بسم الله. نضيف الفرينة حتى نحصل على عجينه طرية. نرش الملح باش ما يجيناش الصامت، باش ما يجيناش الصامت، ونكملوا الخلط حتى نتحصل على عجينه تكون طرية. بلا كنت تلبسوها surtout المبتدئات باش يخرج لنا البريوش تاعنا مفشفش. نستعمل يدي احسن باش نعرف القوام، نستعمل يدي احسن باش نعرف القوام. من اسهل الوصفات، ما فيش تعقيدات، خفيف ظريف. نزيدو الفرينة مازالو محتاج ونلمو. وانا راني ندلك فيه نضيف للبنات مغرفه كبيرة تاع المارغرين، ندخلها نخدمو في plan de travail c'est mieux parce que هنا جينا مع المارغرين تاعنا، ونبدا البنات ندلك فيه. voilà، في potager c'est mieux حتى ندخل هذيك المارغرين، وخلوه لازم يكون يتلاصق نوعا ما، ما تيبسوش. وانا ندلك فيه باش تدخل المارغرين دوك وحده وحده يولي روعه روعه. واحد العجينة قطنيه البنات في وقفه وتحضرته كيما راكم تشوفوني قدامكم. ندلك فيه ونجوز في المارغرين باش تذوب. شفتوه كان مقبل يتلاصق، دوك راهو لا المارغرين تعطيه واحد القوام ما شاء الله. ندلكو واحد 5 دقائق هكذاك ونخليه يضاعف الحجم ديالو. قد ما ندلكوها كيفاش ما شاء الله العجينة، شوف ها روعه روعه روعه. بعد ما دلكتها هكذا مده 5 دقائق خليها حتى يضاعف الحجم تاعها. العجلة تاعنا بعد ما تضاعف الحجم تاعها البنات، دوك واش ندير؟ نقرصها، نديرهم صغيورين برك البنات هكا، ونعاود نولي خياتي عليك. نحكمها هاك ونزيرها باش ما تنحليش. وهكا تحبوا تديروا لها شوكولاتة الطليه لداخل، تحبوا ديروا لها حبيبه تاع شوكولا كيما تحبوا لداخل. voilà، بعد ما ايطاليتهم البنات ندهنهم الصفار البيض، درت له شوية تاع قهوة ولا تحبوا la crème fraîche كيما تحبوا باش يجينا هذاك l'odeur شابه. خلوهم يخمروا شوية، ديروا من الفوق جلجلان ولا لوز كاوكاو كيما تحبوا حتى يضاعف الحجم ديالهم البنات. وال four تاعنا يكون ساخن مسبقا، وديروا لهم النوع اللي حبيتوه من الفوق، جلجلان ولا سكر ولا كيما تحبوا ديروا من الفوق. خليهم يضاعف الحجم تاعهم وديروهم في ال four في 160 درجه، خليهم يضاعف الحجم تاعهم. البريوش تاعنا البنات لميتو كامل في السنيوه، شوفوا من ابن واروع الوصفات، شوفوا شحال خفيف قطني روعه روعه. على زوج البنات. voilà، تحبوا تحشيوها بشوكولاته الطالي بالشونتي كيما تحبوا البنات، من اخف الوصفات. شوفوا تجي روعه. دوك نحشيهم ونعاودوا ليه خياتي باش تشوفوهم في صحة التقديم. ودوك تشوفوا معايا في صحن التقديم، واللي حاب يدير لهم شوكولاتة طري يدير شوكولاتة. لحقنا خياتي لنهاية الفيديو. هاوليك البريوش تاعنا خفيف ظريف يستاهل فمكم، اللي شهيتو يسمح لي شهيتو في الجنة. في وقفه وانتم حضرتوه، تحبوا تحشوه بشوكولاته الطالي بال chantilly la crème pâtissière كيما تحبوا. تهلاو البنات في راحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.